اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش خدمت هذا الفيديو هذا، نديروا واحد ال breakdown ليه، خليكم معايا. اذا اول حاجة بعدا غادي نهضر لكم على كيفاش تتصور هذاك الفيديو. voilà هو هذا. اذا كما كتشوفوا عندنا هنا trépied لصقنا فيه التليفون، هنا غاديين حتى كيدخل وكيخرج به. من بعد الكاميرامان الثاني كياخذ ال trépied وكيكمل ال mouvement ديال ال plan، غادي كيدخل. وهنا غادي تسالوا على هاد الخلفية الخضراء واللي فيها des plus في الجناب، هذا غادي نشرح لكم من بعد لاش صالحه. صافي سالينا هنايا الفيديو، ودابا غادي ندوزو للقطه. ها هي اللقطة بعدا نشوفوها. donc غادي كيدوز من وسطهم، كيدوز من وسط الطوموبيل، كيعطيه سميتو، واخا كيبان لينا الكاميرامان غادي حتى لهاديك ال green screen. donc اول حاجة طاحت ليا في البال هي هنا غادي نزربوا هاد اللقطة هادي، من بعد توصل لحداهم غادي تعطل شي شوية. من بعد هاد اللقطة هادي انا طاحت عليا واحد الفكرة ديال انه هاد الشرجم هذا بغيتو يبان وكانه شرجم، يعني غادي نبينو شرجم اللي ديال بصح. من بعد كتدخل الكاميرا وهنا غادي ندير واحد ال sound effect ديال بحال الا الكاميرا دخلت في الدجاج. bien sûr غادي خصنا نحيد هاد الاخطاء هادو اخطاء درناهم. من بعد كتكمل ال mouvement. الا لاحظتوا هنا راه كاين واحد شوية ديال التزعزيع، voilà انا غادي نحاول ما امكن نصلحو. من بعد هنايا في هاد اللقطة هادي هي ديك ال green screen اللي كنت قلت لكم اللي فيها الخضر و les plus. انا normalement غادي نبغي نحط واحد l'écran هنايا بلاصة هاد الخلفية الخضراء، خاصها تبقى غادية مع ال mouvement ديال الكاميرا، يعني مع ال décalage. وبالتالي درتنا هاد les plus باش نديرو فيهم النقط ديال ال tracking ومن بعد نلصقو فيها ال plan. OK مزيان، لحد الان كلشي تحت السيطرة، كلشي هو هذاك. راه دابا ندوزو لل projet. voilà هنايا من بعد ما كنحلو ال projet ديال After Effects، المهم ما يدوخوكمش هاد les calques. وهنايا لاحظت بان عندي واحد ال fichier ما كاينش، وغالبا screenshot، ولكن انا باينة بان مسحته، بقى ليا في البيرو ومسحته، هو هذا الجاج ديال الطوموبيل. غنمشيو نعاودو نديرو نفس ال plan، ها هي screenshot باش نرومبلاسيو هذاك ال fichier. غنمشي ل After Effects، غنمشي لهذاك ال fichier اللي فيه screenshot وغندير له replace footage، غندير لها open، نشوف واش غادي تعطي ولا لا. voilà مزيان، انا بانت ليا راه عطات. في الاول قلنا غادي نديرو واحد ال blur، هذا ال blur هذا هو واحد l'effet، ها هو كيما كتشوفوا سميتو pixel motion blur، ها هو l'effet ديالو. هو ما كيبانش l'effet ديالو حتى كتكون السرعة في ال plan ديالنا. هنايا غادي يبان لكم مزيان هذاك ال blur، ها هو انا زدتو هنا كيبين لنا، كيعطينا داك الاحساس بالسرعة. بالنسبة للدجاجه كريت واحد ال forme، هو باش تبعت البلاصة فين كاين الدجاج. voilà هاد البلاصة تبعتها ب forme. نحيدو ال blur باش يبان لينا فين كنخدمو. حددت ال shape ديالي هنايا، اذا هو هذا ال shape، درت له واحد dégradé هنايا مع الالفا، ومن بعد طبقت عليه هذيك ال screenshot ودرت ليها الفا عليه، يعني باش تبان لينا ال screenshot في هذيك البلاصة بحال هكا. voilà هنا مع ال flou، مع كيتزاد حتى ال flou صافي ما كيبقاش هذاك ما كيبقاش يبان، خاصة انه كيبان غير في بعض الفريمات. بالنسبة l'animation ديال هذاك الشيء فراه درتها frame by frame، غادي ونتبع مع الطوموبيل. هي ال screen غادي كيكبر حتى كندخلو وسطو، une fois كندخلو صافي كنحيدو انا بحال شي cut. voilà من بعد عندنا تقريبا 1 2 3، عندنا تقريبا واحد قلت تقريبا واحد 10 د les frames فين كنكونوا حنا لداخل ديال الطوموبيل صافي، وكنزيدو كنخرجوا منها. حتى هو تراكيت ليه هذوك الفريمات، تراكيت دوك الفريمات. voilà راه واخا هكاك راه بان الدري اللي شد الكاميرا في واحد ال frame، درت له distortion، ولكن واخا هكاك بانو يديه. من بعد وانا غادي شنو بقى ليا؟ بقى ليا داك ال green screen. واحد القضية طرات هي ان ال green screen ودوك les plus ما بغاوش يخدموا، ما بغاش يتستراك، عييت معاه ما بغاش يتستراك. لان ربما الشمس ولا ما عرفتش شنو تما. donc شنو درت كحل؟ خدمتها frame by frame. حنا غادي نشوفوها دابا، واخا راه بان فيها شوية ديال اللعيب. المهم من بعد كنجيو كندخلو غادي وكندخلو، نطيح ال qualité لان ما كيبغيش يتقرا مزيان. المهم غادية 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 كندخلو حتى كنرجعوا لل plan الاولاني. وهنايا تقدروا تسالوا واحد السؤال، هذاك ال plan الاولاني حنا مصورين بورتري ماشي paysage، ولكن هنايا الا كتلاحظوا هنايا غادي نلقاو بان عندنا paysage. كيفاش درت ليها؟ كيفاش دوك الجناب كانوا خاويين تاع عمر؟ هنايا الحل هو فوتوشوب. خدمت بالفوتوشوب وعمرت الجناب، عطيتو sélectionnيت ليه الجناب وقلت له fill، صافي هو يدير لي ال fill لهذوك الجناب. voilà. من بعد هنا درت واحد ال rotation صغيرة صافي حتى كندخل. ودابا غادي نخليكم مع النتيجة. شكرا على المتابعة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. الله يعاونكم.